www.jamiamadiniyajadid.org. WhatsApp group number +92 333 424 9302. الحمدلله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أولا أبادركم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والثاني أتقدم للجميع خاصة القائمين على هذا البرنامج الشكر الجزيل. الله تبارك وتعالى يستعمل الضعيف في ميدان عظيم وفي ساحة عظيمة لما يشاء وما يشاء متى يشاء وكيف يشاء، فلذا نسأل الله أن يستعملنا في مراضيه ومحاسنه، ونسأل الله أن يستعمل لخدمة الدين ونفع المسلمين. في بعض الأوقات الله تبارك وتعالى يستعمل العبد ولم يكن راض عنه، فهذه الحقيقة خسارة عظيمة جدا. والآن آتي إلى موضوع الفضيلة اللغة العربية. الله تبارك وتعالى جعلنا عبادتنا في العربية، نصلي في العربية، نذكر الله في العربية، نرفع الآذان في العربية، سواء في سرحد أم في بلوچستان أم في بنجاب، لكن يرفع الآذان بالعربية. وهذه لغة ديننا ولغة نبينا ولغة كتابنا ولغة إسلامنا ولغة مذهبنا، فلماذا لا نتعلمها؟ فكيف نواجه رسول الله صلى الله عليه وسلم عند الحوض يوم القيامة ونقول له يا رسول الله اليوم تشفع لنا يوم القيامة؟ فلماذا لا نستحي منه؟ الناس يتعلمون اللغة الإنجليزية ويفتخرون بها، وأما نحن يعني العلماء والطلاب أولا لا يتعلمونها، وعندما يتعلمونها فيستحيون من الناس أن يتكلموا بهذه اللغة أمام الناس. بلا منازع وبلا نزاع هذه لغة شعار المسلم، ولا تبارك وتعالى ربطنا ربطا وثيقا متينا موسدا. وأنا إذا تعلمت هذه اللغة للوجهين اللتين كتب الشيخ مفتي أبو لبابة حفظه الله في كتابه. الشيخ يكتب فعلى كل مسلم أن يتعلم لغتين، الأولى اللغة البشتية والثانية اللغة العربية. والشيخ يكتب وجهي أيضا. الشيخ يقول عندما يظهر إمام مهدي رضي الله تعالى عنه في زماننا فالمسلمون يذهبون إلى خراسان وعلماؤهم يترجمون أقوامهم بلغة البشتية، وعندما يعبرون الخراسان ويدخلون بلاد العرب فعلماؤهم يترجمون أقوامهم بلغة العربية. فلذا الشيخ يكتب هذين الوجهين. وتعلمت هذه اللغة لوجه آخر أيضا. أنا من بشاور وبعض الأصدقاء من وهابيين، وفي بعض الأماكن والأوقات هؤلاء أسكتوني أمام الناس وخجلوني، وما كنت أستطيع أن أتكلم مع هؤلاء بهذه اللغة. فلذا ذهبت إلى كراتشي وتعلمت نوعا ما بقدر ما استطعت عند الشيخ موسى حفظه الله ورعاه هذه اللغة. عندما جئت من كراتشي واتصلت بأحد أصدقائي وقلت له يا أخي اليوم نباحث باللغة العربية ونناظر ونناقش ونشاجر، وفهم وقال يا أخي اليوم بعد اليوم نحن تركنا المباحثات مناقشات مشاجرات. والحمد لله بعض أصدقائي أسكتهم أمام الناس ولن لا يستطيعون أن يتكلموا معي ويناظروني بهذه اللغة. فأرغبكم لتعلم هذه اللغة وأدعوكم إليها. فمن يريد أن يتعلمها فعليه أن يذهب إلى كراتشي ويتعلم عند الشيخ موسى حفظه الله.
ومن يريد أن يفهم رموز القرآن فعليه أن يتعلمها. ولا أستطيع أن أخطبكم مزيدا، اليوم أنا مريض أيضا وأفرح أيضا وأحزن أيضا، أنتم تعرفون جيدا. ففي الأخير أسأل الله أن يجزينا أحسن الجزاء في الدارين. السلام عليكم ورحمة الله.